السلام عليكم الاخوان، قرب عندي قرب. كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ سامحوني، البارح راه ما بارطاجيتش معكم والو. مشيت جبت الوالدة عندي تدوز معايا رمضان، الله يخلي لكم والديكم. جبت شوية زويته، زيت العود بليدي هنايا، الله يسهل على الجميع. بالنسبة للاخ اليوم ديال طنجه، الاخ ديالي، انا كنجمع لك السلعة ديالك، ها هي ديال ال électronique، ها هي الشا كنقاد كل حاجه. ها ال pack الاخر اخوتي ما بقاش، هذاك ال pack ديال 95 درهم ما بقاش، انا درت عليه الضمون. اخ طنجاوي، dédicace ليك. والاخ ديال هواره اللي قلتي لي في ال commentaire دير dédicace لولاد هواره، dédicace ليك خويا و dédicace لولاد هواره. بالنسبة للقطاعه، اخ اللي قال لي غنتقدى القطاعه، هي خليتها لك اخويا، الاخرى راني بعتها. هادو انا خليتهم لك هنايا. هادي ما بقاتش، سامحوني عليها، هادي راه ما بقاتش، باقي فيها واحد خمسة الحبات نبيعهم مع السمبوسه ان شاء الله، دابا نبارطاجي معكم. وبالنسبة للاخ اللي عيط ليا من مراكش، هذاك قال لي غادي دير لي 50 سمبوسة و50 قشار. ها 50 سمبوسة خويا و50 قشار تحت، هاي راه درت لك اللوينات. ها ما خويا، ها انا ريقل لك ال bon، وقلتي لي اللي بقى كملوا électronique، راه السلعة الاخرى كنقول لك électronique. بلاتي ريقل لكم السلعة ديالكم دابا ونبارطاجي معكم كلشي. وان شاء الله اليوم راه غندي شي échantillon ات من الحاجة ونولي نعاود لكم هذاك الشيء، حيت شحال من واحد كيقول لي لا خصك دير تيليجرام، خصك، ما عنديش الوقت اخوتي. ما فرش، جمع، monter، صوب، عطي الناس، جاوب الناس، كلشي كنديرو انا، ما بغيتش شي حاجة ندخلها معايا الا دابا مالين الدار والاخوة اللي كيخدموا بحال هكا. اما باش تدخل شي واحد براني ما كنعرفش، ما كنتيقش، خصني انا وجهي طالع بوجهي يبقى ديما معاكم. يلا تحياتي لكم على قولة الله اكبر. خير. وانتم الاخوان السلعة مالي هي نضيتها، هذه ديال الاخ ديال طنجه بلا ما تبين النمرة، وهذه ديال الاخ ديال مراكش ناضيه. قلتي لي يا خويا dédicace ناس ديال البهجة، قلتي لي يا خويا 50 قشار و50 سمبوسة والباقي ديروا لي électronique بياسات غلاط اللي غادي يلوح Marketplace. انا درت لك البيفان زوينين ديال المزيكا، دوك اللي فيهم الضوا والراديو وكل شيء، ودرت لك ال pack ديال المكانة كيتسمى فيه بيت كبر، والفاكتوره يا تبقى لداخل كذلك. ومثال الاخ طنجاوي الفاكتوره يا تبقى هنايا. بالنسبة لهذه كنتو الشوه ديال الموتور، ها هي 25 درهم، 25 درهم، هذه هي اللي جاو الجديد. ها محبوبة الجمال، احسن سيبوره اللي كيتباع لي فيها العدد 25 درهم، مليحة. كتجي مع هاد الهنده هادي اللي كتلصق في التليفون، عندها الكاعر كتجي زوينة. ها هي، ها الورقة ديالها، ها باش كتمسح الا بغيتي التليفون ولا شي حاجة. وهي شوف كيفاش كتجي، شاه طرق عوجها كيما بغيتي، الاتجاهات اللي بغيتي، وها كتحطها كتجبدها. شوف ها كتموت، راه لاصقه عندي في الطوموبيل، انا نوريها لكم مليحة. حتى هي 25 درهم، ولكن انايا الصراحة اللي كيجي كيدي اكثرية هادي الدراري خدامين بها. حتى هي راه 25 درهم، بحالها بحال ديال الموطور. هاي شوف كاينه هادي حتى هي 25 درهم، كتلصق في ال clim. ها هي كاينه هذا 25 درهم، كيطلع fast charge في port Type-C. هادي خلاص 60 درهم، قربت السالي هادي، باقي فيها شي حبات قلال، 60 درهم. ايوا وكاينه هذا اللي ما فيهش الابيض بحال هكا، ما فيهش هاد الخضرة هادي، هذا ساهل اللي فيه الخضرة بحالو هو ما فيهش الخضرة، ولكن مليح مليح 25 درهم. وكاين الاخر عاوتاني ديال التاكسي عريان، بحالو هو عريان. ها غير الراس بوحدو ما عندوش l'emballage، port Type-C، الراس بوحدو port Type-C. وكاين هذا هو 30 درهم، شو شحال فيه 120 واط، وفيه deux ports USB و deux ports Type-C. وكاينه هادي هاي 15 درهم، support التليفون كتحط فوق الطابله في البيرو، راه واعرة هادي. كاينه هادي ب 15 درهم، وكاينه هادي هي ب 13 درهم. هاي خليكم معايا. 13 13 13 شنو هي؟ كاين هذا تا هو واعر، هذا fast charge 35 درهم. Casque JBL 50 درهم. هادي 2 دراهم، خاتم 2 دراهم. هذا 11 درهم. ما كانش، بقى فيه ال V8. ها ال type C هذا يجي غيكون، هذه قلنا 15 درهم وهذه هي 12 درهم. هاي بحالها، ولكن ها هي كيفاش كتجي. شوف، عندها واحد اللعيبة من التحت كتلصق وكتوقفها بحال هذا الشكل هذا. ها انت تحكم فيها كيما بغيتي، راه كطلع، تحط فيها التليفون عرض ولا تحطو بحال هكايا كيما بغيتي نتايا. شوف، هبطها، طلعها. هذه راه زوينة الصراحه، كيبغيوها الناس. ها هي، هذا type C iPhone. شوف، 13 درهم، 7 دراهم، هذا 7 دراهم، 4 في 1 10 دراهم. كنذكركم بالاثمنه. شحال من واحد كيقول لي ما تذكرش الثمن، ذكر والرجا في الله. لا ما تذكرش الثمن كيقول لك هو بدا يسرق. ال 120 و 67 بحال بحال، 35 درهم. ها هذا تا هو ديال سامسونج fast charge، 35 درهم. بلاتي نوريكم. هادو هما les زيات type C d'origine، هادو الملاح، شوف كيخدموا direct. هادو 24 درهم. كاين هادوك ديال 12 عاديين، هادوك راه دابا نوريكم، هادو 40 درهم ال Pro 6 وما فيهمش ال retour، ملاح. وهادو راكم عارفين les زيات، ها ب 6 دراهم، 6 دراهم. وهادي 35 درهم MP3، كترد لك التليفون. الشجاله ديال الطوموبيل العاديه، فيها بلوتوث وفيها حتى ال chargeur واعر، كيطلع fast، مليحه. هادي ما بقاتش الخوت، باقي شي حبات قلال، ما نعرف عشية نمشي ندير بهم النظريه. السمبوسه موجوده، دار tendance السمبوسه هي والقشار، كلشي سمبوسة وقشار، الدراري خدموا فيهم. الله يسهل على الجميع الخوت. Casque JBL، ها هو حليت واحد، شو كي كيجي الصويك ديالو. هاو هاو كتحلو بحال هكا، كتلقاه هو الصويك ديالو. شو الصويك كي داير، شو ال casque اخوتي كي داير. ها قلتي 100 درهم جات معاه، قلتي 150 درهم جات معاه. شوف الغلاف كي داير وكيتمونطا، ها مونطيه كيما بغيتي هكا، حشي في الشكيره ديالو وسير الله يسخر، وكيكبر. ها وفيه بلاصة USB، carte mémoire، ها هي، وفيه ال aux وفيه الميكرو، هضر به. شا واعر واعر الصراحه، والله تا واعر. ها 50 درهم اخوتي. والمفاجاه هي هذه جديد ديال اليوم. هان هادو فيهم الجلدة، كيجي فيهم هذا ممثل الهندي، هاهما فيهم الجلدة شيهم، وهادو بلا جلده نفس الثمن. هانت سكريني وسير سول على راسك. هانت ها 55 درهم اخوتي، 55 درهم. هاتشي راه ممنوع ال retour في هادو، الصلاح والمليح وبياسه وازنه، ها بكلشي ديالهم ب les accessoires ديالهم اخوتي، غير 55 درهم، 100 درهم طايرين. هادو صحاب التجارة الالكترونية. الهويته ديال البيضاوي، ها شا الهويته ديال البيضاوي. ها صورني صورني بحال هكا. غادي نخليها لكم في ال profil هادي ان شاء الله. صافي، يلا خليكم معايا. الا درت شي نظرية بحال هكا في المغرب ولا شي حاجة نقدر بارطاجيها معاكم، خليكم معايا. واش الاخوان، جيت للدار الحمد لله، جيت للدار مع راسي دارني اخوتي، والله الا الراس ديالي الحمد لله، اللهم لك الحمد، شكوى الله سبحانه وتعالى. جيت ارتاح شوية، قضيت مع الاخوة الغرضات ديالهم، صيفط لهم السلعة ديالهم. واحد الاخ من طنجه نيت عنده صاحبه هنا غيجي يدي سلعه من عندي هنا من المحمدية، يجي ليها حتى لهنا، كارطون شوية اللور كنتسنى فيه غيجي يديها ان شاء الله. وارتاح شوية وغادي نمشي ان شاء الله، الا بقى فيا شي جهد غادي نمشي ندير شي مغرب وعشاء، نتوكل على الله سبحانه وتعالى. مغرب وعشاء كيكون زوين في اي بلاصة. الناس دابا بحال الدراري اللي خدامين كيكونوا كيخرجوا مع الربعه مع الخمسة، تكون عندك شي بياسات بحال السمبوسه، بحال القشار، بحال ال électronique، اي article دي توكل على الله، انت ما خاسر والو، ماشي غادي تمشي تخلص الضريبة ولا الماء ولا الضوء. بياسات ديهم توكل على الله. تقدر نتايا تضرب حساب في مورا المغرب والعشاء، تلقى راسك مصور نهار كتار من هذيك الخدمة اللي خدام. ماشي كنبيعوا العجل. والله العظيم بالله. وبعض المرات نتوما كتشوفوني بالعاني، ما كنبغيش نبين هذيك، بحال شي وحدين دابا كنشوفهم كيديروا السوشيال ميديا، كيجيب التليفون بحال هكا قبالت اللقطة ديال الخلاص، هاك خويا الله يخلف، هاك خويا الله يخلف، هاك خويا الله يخلف، زعما رانا كنتخلص. راه كاين اللي مسكين يلا قايل بسم الله، ملي يشوف ديك الطريقة يمشي هو ما يتخلصش بحالك انت، غيتقلق ولا غيفقد الامل، فهمتيني؟ بلا ما نفوح عليك، راه باينة المعنى، راها باينة المعنى. والناس اللي كيعرفوا البيضاوي راه نتوما شوه، والله الحمد لله. هذيك الكرتونه ديال القشار فيها 600، والله فيها 800 ديال القشار، ضربت فيها 600. والاخوة الحريفيه والله تضربت فيها 600 واحد المرة في وزان في نهار، وماشي حتى في نهار، يعني من الصباح لديك الجوج بحال هكا، صافي طويل اللعب. ما عرفتش شي 200 درهم ديال الخضرة اللي خسرت فيها. ولكن الكاراتي خدام. الاسواق الاسبوعية في الخصوص اللي خارج المدار الحضاري، الاسواق الاسبوعية ديال القرويين واعرة. الاسواق القرويه كيكون داكشي مطلوب، يعني pièce ب 160 ريال غادي تخليه يقشر ويشلض ويقرد ويحك ب 160 ريال ولا ب 1000 فرانك الا كنتي بعيد مثلا خارج على كازا بزاف. والله يسهل الجميع. اما شحال من واحد كيقول ما صورتيش لينا شحال كتبيع، فهمتيني؟ بحال واحد الاخ تا هو كيسولني دائما، كيقول لي الطريقة دابا باش كتعرف راسك شحال ربحتي. راه ساهله، انت ما تخلطش في راس المال ديالك مع داكشي اللي كتاكل، راك غطبو. شحال من واحد كيكون كيبيع ويشري، كيشوف راسو شرا هادي ب5 دراهم، كيبيعها مثلا ب 160 ولا ب 1000 فرانك، راه باينة فيها الربح. ولكن ملي كيحسب جيبو العشية كيلقى راسو خاسر وكينسى هو يا هذا عساس ب5 دراهم، هذه قهوة ب 12 درهم، هذا الدري عطيته 100 ريال، هذا كاسكروط ب 15 درهم، هذه العيبه واحد 200 درهم كتمشي لك عا ب 100، 5، 6، 10، 12 بحال هكا. فلوس مثلا بديتي ب 1500 ولا ب 3000 درهم ولا مليون ولا علاش ما قدرك الله، خليها بوحدها ديال البيع والشراء وخدم هذا. باغي تربح في حياتك كامله، خدم هذا. الا ما خدمتيش هذا تبقى تحرط بلا زريعه، حتى كتحرط ولكن ما زارع والو، راه يطيح الشتا وتولي الارض كما كان، الربيع اللي كان فيها غيولي ينوض فيها. الا خدمتي هذا تعرف راسك اش كدير. مثلا انا عندي راس المال قليل، نخلي داكشي اللي كنصيرو بوحدو، خرج خلي واحد 200 درهم هنا في جيبي بوحدها، هذيك نتقهوى منا ندير منا باش نعرف راسي شحال نيت كنخسر في النهار. حيت شحال مسكين خصيم كيبدا. حتى انا كانت كطرا لي هاد القضية، كيفاش انا كنبيع بالربح وخاسر، وكنت كنخلط راس المال مع البيع والشراء ديال الدار وديال ها رون ها حشي يدك في جيبك. دابا حاليا كنديرها، ولكن لا ستيلو، ملي خرجت في الصباح شنو درت شنو ما درتش، كتعرف راسك واش زايد واش راجع من نهارك، تعرف راسك اش كدير، ماشي انت عا غادي. هاد القضية هادي خاص البنادم يديرها. وسامحوني اخوتي راه عيان شي شوية وكنهضر من القلب دائما، كتعرفوا اخوكم البيضاوي ما كاين اللاصق والواضح. بالنسبة لهاد العواشر ديال رمضان الله يدخلوا عليكم بالصحة والسلامة. سمبوسة راه كنبقى خدام بها حتى ل 15 يوم في رمضان، عاد كتبدا تعيا بنادم، صافي كيولف ديك الساعة الشهيوات كيبدا يقنع. اما في ذاك الاول ديال رمضان انتم غتشوفوا بعينيكم كيجي بنادم صايم وما عندوش فين يتلفت ولا يدور ولا يمشي للقهوة الجامع، اللهم بارك، كلشي كيسلم في رمضان. اللهم تعالى كلشي الحمد لله، كتولي التقوى والايمان، كلشي ضارب الفوقيه، كلشي في المسجد، كيكونوا عامرين المساجد، بالخصوص ديال اللي خارج شوية المدار الحضري كيكونوا زويونين وما فيهمش المنع. يعني الانسان ما يديرش الشغب ويحاول ما امكن ما يطلعش ليه الدم ويخدم بشوية عليه، راه غادي تخدم كون اكيد. بالخصوص في الاسواق البلايص كيكونوا موجودين، حيت موالي الماكلة ما كيخدموش في رمضان. ها سير بلاصة مول الماكلة فين ما مشيتي تشد بلاصة في رمضان. انتم تشوفوا في رمضان ان شاء الله كيفاش كنخدم. وبالنسبة لليوم انتم شو صيفط الاخوة السلعة ديالهم، ونتمنى من الله سبحانه وتعالى يعجبكم الفيديو. خا البارح راني غبرت عليكم، كنت شوية عيان مع مشيت جبت الوالدة وداك الشيء، جيت مسخسخ. يلا تحياتي لكم الاخوان، ونتمنى من الله سبحانه وتعالى تكونوا بخير وعلى خير. ما تنساوناش من j'aime و partage و explore وشي تعليق زوين حفزونا به كما العادة والقاعده. اخوكم البيضاوي كيحبكم، تحياتي لكم من القلب، السلام عليكم.